لاحظوا وش يصير معايا. اوبن. شو رايكم؟ الطريقة سهلة، باك تروح عند جوالك وتروح عند الاعدادات، بعدها باك تروح تسهيلات الاستخدام، باك تنزل عند التحكم بالصوت وباك تفعلها. حلو. بعد ما تفعل تلقى هنا في تخصيص الأوامر، ادخل عليه، حط إنشاء أمر جديد، حط الكلمة اللي تبغاه يفتح الجوال. مثلا بحط اوبن نفس ما حطيت، بعدين انزل هذه واختار إنشاء إمامة مخصصة. هنا حط رقم جوالك، مثلا أنا 1122. خلاص بالشكل ذا احفظها، بعدها اطلع حط حفظ وانتهى الموضوع.